طيب انا هدخل شورت من هنا، ستوب لوس هيكون هنا، التيك بروفيت هيكون هنا. لو تفتكر الليفلز اللي موجوده هنا باللون الاحمر هي اوريدي الانفرجن فير فاليو جاب اللي اتكلمت عنها امبارح بالشكل اللي انت شايفه ده. هي دي الجاب، كانت جاب سلبيه، السعر اغلق فوقيها، حاليا نازل بيترد عنديها، السعر اخد قاع الشمعه بتاعت الاربع ساعات واللي هي في نفس التوقيت كان سيل سايد ليكويديتي لجلسه نيويورك امبارح. خليني على 1 مينت كده. زي ما انت شايف السيل سايد اللي موجود هنا او القاع اللي موجود هنا اوريدي السعر نزل وعمل له بامب بالشكل اللي انت شايفه ده. لو تاخد بالك حاليا السعر بيتريد داخل نطاق الجاب الانفرجن لفريم الاربع ساعات. حاليا مستني اشوف اي بولش فير فاليو جاب او اي جاب ايجابيه بحيث اقدر استفاد منها وادخل صفقه لونج. طبعا الجراي بوكس اللي موجود هنا هو اوريدي كان جاب لجلسه نيويورك بتاعت امبارح اللي هي الجاب اللي موجوده هنا. لو السعر نجح ان هو يقفل فوقيها فدي بالنسبه لي هتكون مؤشر قوي جدا على الصعود بتاع السعر. طبعا لو تاخد بالك السعر بيحترم الجاب اللي موجوده هنا، لذلك انا عايز اشوف السعر ياخد القاع اللي موجود هنا واشوف هل السعر بعدها هيكون لي بولش سيت اب ولا السعر هيكمل دريفتنج للاسفل. زي ما انت شايف السعر خد القاع اللي موجود هنا. زي ما انت شايف الماركت كونديشن من حيث السعر بيعمل كونسوليديشن داخل الانفرجن فير فاليو جاب اللي على فريم الاربع ساعات. لذلك انا مش بحاول ادي حكم متسرع على حركه السعر وبسيب السعر يعمل اللي يعمله لحد ما يديني كاركترستكس اللو ريزيستنس ليكويديتي ران كونديشن. لو تاخد بالك السعر كون لي قاع نزل خده، كون لي قاع نزل خده. لما يكون عندي 3 قيعان متتاليين بالمنظر ده ده اسمه الثري درايفرز باترن. وبالتالي الشيء اللي انا احب اشوفه دلوقتي في حركه السعر لو احنا هنعمل اكسبلوريشن او هنبتدي نتحرك في حركه صاعده، المفروض الماركت كونديشن دلوقتي يبتدي يمشي في لو ريزيستنس ليكويديتي رن. المفروض اشوف بروتراكشن، المفروض اشوف استريتشنج للشموع وابتدي اشوف حركه صاعده للاعلى استهدافا للجاب اللي موجوده هنا. لو السعر قدر يحول الجاب دي الانفرجن دي هتكون الانتري بوينت بتاعتي. زي ما انت شايف السعر لسه بيتعامل مع الجاب اللي موجوده هنا على اساس البيرش كونديشن او على اساس الحاله السلبيه، وبالتالي مفيش اي سبب يخليني اشتري غير لما السعر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا. لو تفتكر السيل سايد اللي موجود هنا بالشكل اللي انت شايفه ده هو السيل سايد اللي كنت بتكلم عنه امبارح واللي السعر سابه وانطلق بقوه للاعلى. عندي قاع هنا وقاع هنا، دول ريلاتيف ايكوال لو وده سنجلر لو. لو السعر قدر يحول الجاب اللي موجوده هنا لانفرجن القاعين دول هيكونوا درو اون ليكويديتي لحركه السعر. طيب انا هدخل شورت من هنا، ستوب لوس هيكون هنا، التيك بروفيت هيكون هنا. طبعا الريسك تو ريورد 1 ل 2 زي ما انت شايف كده. زي ما انت شايف السعر خد القاع اللي موجود هنا، بالتبعيه الستوب لوس بتاعي هينزل هنا. اعتقد مفيش تريد هتكون اسرع من كده واسهل من كده، وفي نفس التوقيت اتوقع ان انت هتكون اتعلمت في الفيديو ده امتى انا بعمل فليب او امتى بغير البايس بتاعي، ليه غيرت البايس بتاعي، واستخدمت ايه كانتري موديل اقدر استخدمه في الدخول استهدافا للسيوله اللي موجوده في الاسفل. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.